السلام عليكم المرضي. عليكم السلام الحبيب. الله يرحمك الوالدين، درنا شي 10 دراهم ديال اللحم وعطينا شي شوية د الشحمه زايده، الله يسهل. مرحبا اخويا، مرحبا مرحبا. الله يسهل امورك. ندير لك 20 درهم عم سيدي. لا بزاف عليا شريف، غير شي 10 دراهم. مرحبا اخويا، غير 1000 فرانك كافياك. بارك عليا خويا. صافي، مرحبا اخويا، مرحبا. الله يعاون اخويا. الله يحفظك. الله يرحم الحاج. لك الوالد، شي 15 كيلو ديال الهبره، الله يجازيك بخير. او مرحبا سيد الحاج. وشي 5 كيلو ديال الكفتة. او مرحبا. وشي جوج ديال الروز ديال البكري، الله يرحم لك الوالدين. ياك ماشي همزه جديدة هذا الحاج. صافي، راك عارف شنو كاين، وراه عزيز عليا نتهلا في راسي. ياك الحاج، شي الله يرحم لك بريكول هذا. الوالدين، يلا الله يعاونك اسيدي، نص ساعة عارفك نرجع يا سيد الحاج. لعندك. انا غير نسربي هذا السيد هذا وانا معاك. الله يرحم الوالدين. مرحبا سيدي، مرحبا. الله يلي الحاج، الله يعمر هذا سيدي. مرحبا اخو، انا معاك خدام الناس. ودخلت عليك بالله اخويا، غير قول لي هاد الناس هادو والله ما عرفت منين كيجيبوا هاد الفلوس هاد. واش ما عرفتيش انت شكون هذا؟ شكون هو اخويا؟ هذا راه الحاج مول ال haircut هذا. هذا فين ما بالله. كان شي راجل مدبر ملوح وعلق الصباط تيقبط تيتزوج له بالمراة وتيطبلو الرزق، كون رزقك اصاحبي. دخلت عليك بالله. عطينا اخويا شي 12 كيلو د الكبده، وعطينا شي 20 كيلو د اللحم، وتهلا فيا شي جوج رياس، وعطينا لا عندك تما يا خويا شي كرشه، لكن شي والخير رجلين. موجود. قول لي باغي تاكل رزقك وصافي قبل ما تموت. باغي نطبر رزقي قبل ما نموت، قبل ما يجي الحاج. مرحبا دابا، مرحبا سيدي. والله سيدي هاد الفخيط تديه انت. راه خويا عمر لي. مرحبا. بسم الله خويا، اللي ما مرحبا، كيشربش مرحبا. مثلا بالحياة فوقاش غياكلوا في مرحبا. التراب. مرحبا سيد الحاج. وسربيني اخويا، الله يرحم لك الوالدين. مرحبا الحاج، ها ال commande ديالك واجدة. انا الحاج والله الا سليعه الا طرية. انا الحاج. شحال تما شحال؟ وراه غير شي 1500 الحاج. ها هي 1500 درهم ديالك. سير اسيدي، الله يخلف. الله يعطيك الرضا، مشيت. اكون رزقك محدك باقي حي، راه الموت تدور.